السلام عليكم، ازيكم؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. لو اول مره تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب او اشتراك ولايك وشير الفيديو مع اصحابكم. النهارده هعمل حظاظه اسويره سهله جدا، مش تاخد مننا اي وقت خالص. استخدم ليها خيوط ساتان اهي زي دي، الوان مختلفه. كل واحد من دول طوله 20 سنتيمتر، من 20 او 25 سنتيمتر هتكون حلوه قوي، لان احنا كمان هنستخدم معاها الاقفال اللي هي زي دي، وهنحط لها كمان سلسلة وكده فيها تطول معانا. فخلوها اقصى حاجة 25 سنتي عشان تبقى مناسبة على كل المقاسات، وحتى لو طلعت اصلا صغيرة فالسلسلة والقفل هيساعدوا معاكم يعني، وهيخلوا الدنيا تمام. هستخدم كمان معايا اللزق اللي بيستخدموه في الدهانات ده، هاخد بس حتة علشان اثبتهم على الشكل اللي عندي دوت، واعرف اشتغل ايه من غير ما يفضلوا يزهقوني وكده. نخلي بس ايه حتة صغيرة بس اللي هنا كده علشان ايه ما نضيعش من الخيط كتير يعني. طبعا ترتيب الالوان ده بقى ايه حسب اللي انتوا عايزينه يعني، كل واحد حسب ذوقه. انا بس ايه بشتغل بالوان كده عشوائية، مش شرط يعني حاجات عادية، ممكن كمان تعملوها سادة خالص حسب ما انتوا عاوزين، سواء ملونة او سادة يعني براحتك. طيب كده احنا رتبنا اهو الالوان، هثبتها بس هنا كده اهو اهو كده، وايه ونبتدي بقى نشتغل عادي خالص. طيب هنشتغل ازاي؟ هي زي طفيرة بس طفيرة مختلفة شوية، تمام. بصوا بقى هنعمل ايه. اول حاجة عندنا، عندي الخيط اللي على الشمال ده هجيبه فوق اللي جنبيه ده على طول اهو، شفتوا كده. طيب هاجي بعد كده هجيب اللي جنبي ده اهو فوقيه كده، تمام. طيب عندنا دلوقتي الخيطين اللي هنا، هجيب ده اهو فوق ده ونبعد ده، بعدين بقى هجيب ده اهو فوقيه كده. هي سهلة جدا، هي بس في الاول هتحسوا ايه ده ومش عارف ايه، لكن بعد كده هتلاقوها سهلة. طيب برضو نفس النظام اهو، ادي الاصفر اهو فوق ده اهو. بصوا بقى الالوان اصلا بتتغير معانا ازاي. طيب بعدين هنعمل ايه؟ هنجيب الازرق ده اهو فوقيه، شايفين كده. طيب بعدين اهو ده فوق ده اهو. طيب بعدين ايه اللي هيحصل؟ هنجيب ده فوقيه. بصوا بقى هنبتدي بقى نشد، بتبتدي تبان اهي معانا يعني، بس في الاول بتبقى واسعه شويه او كده، بس لما بنشتغل ونشد اهي بتظهر معانا، الشكل هيظهر واحده واحده. طبعا دي تقدروا تعملوها باي خيوط عندكم، سواء الستان ده، سواء خيط القطن او اللي هو اسمه خيط السلسله برضو، او كمان خيط شموان برضو اشتغلت لكم بيه قبل كده. اي خيط عندكم هيكون مناسب، بس طبعا مش الخيط التركي لان هو رفيع قوي مش هيبان شكلها. طيب هنشتغل تاني اهو، ده فوق ده اهو كده، بعدين ده فوقيه اهو، هي هتبان اكتر كل ما نشتغل فيها اكتر. بعدين هجيب ده هنا اهو، وده فين؟ فوق ده. بصوا بقى كده دلوقتي هنبتدي نشدهم كلهم فهتبان معانا اكتر. بصوا كده الشكل، هنكمل برضو عادي خالص بنفس الطريقة، اهو ده فوق ده تمام، بعدين ده فوق ده اهو. طيب وبعدين ده فوق اللي جنبيه اهو، وبعدين ده فوق ده. بصوا بقى شايفين الجمال اهو. طيب مرة كمان اهو، ده فوق ده، بعدين ده فوقيه اهو اهو، بعدين ده برضو فوق ده تمام، بعدين هجيب ده فوقيه. بس بقى شكلها لما خلصت خلاص، شايفين شكلها مميزة جدا وألوانها حلوة، هي سهلة جدا ما خدتش أي وقت خالص معانا. طبعا هنقفل بقى ازاي؟ احنا محتاجين بس نساوي الأطراف اللي تحت دي، بصوا هي كده مش متساوية تمام، فهنقصهم اهو. وأهم خطوة بقى دلوقتي هنلسع الأطراف دي كمان بالولاعة. عشان بس لما نيجي نحط القفل دوت يتحط وما يبقاش ايه في خيوط طالعه حواليه ويبقى شكلها وحش. هنحط بقى، بصوا كده بيتحط على طول اهو، هنبتدي بقى ايه نقفل عليه كويس اهو.
بصوا كده، مفيش بقى خيوط طالعة لا من هنا ولا من هنا. دي اهم خطوة علشان تتقفل بشكل كويس. تمام كده. الناحية التانية برضو نفس النظام، هنشيل اللزق ده، وبرضو هي كده خلاص متساوية لان احنا ايه مظبطينهم من البداية. فهروح برضو هلسع برضو بالولاعة اهو. بص كده شكلها جميلة خالص ازاي. هنبتدي بقى نعمل ايه دلوقتي، هنكمل برضو بقية الشغل بتاعنا. هنبتدي بقى ايه، نحط الحلقة والقفل والسلسلة. بص بقى كده الشكل اهو بالسلسلة وكل حاجة اهو، شكلها حلوة جدا ازاي. بص بقى الشكل النهائي جميل جدا ازاي. انا عملت كمان واحدة سادة وحطيت لها دلاية. طبعا انتوا بقى حابينها سادة حابينها ملونة زي ما تحبوا، شكلها مميز وحلو جدا. جربوها بقى وبقولولي رأيكم. متنسوش بقى تعملوا سبسكرايب او اشتراك ولايك وشير للفيديو مع اصحابكم.